حدي نظر ولا تقوى حدي حجر؟ نظر. اللي يعجب. لا تقوى الحجر يا لا بعد يا عيال عطوا. طيب صلوا على النبي. حدي نظر. الله اللي راد والعقده قضاه، اللي عقدها لا على الدنيا سلام ولا لباقي العمر زينة الفضاء، ما كنا الا خيمة طاحت عمدها، والفرح ما كنا الا شيخ انقصت يديه، والعمر قطعة زجاج انكسرت ولا طال مدها، والعرب في العيد بدموع اليتامى مستهينه، والعنود اللي جفيت الناس والدنيا بعدها مدت الفرقة الغاليها وهي تعطي الثمينة. وينها كيف تركتني ليه ما جت في وعدها، والقمر لا طل خابرها تجي بيني وبين الله. عندكم شيء؟ عندكم شيء جماعية؟ والله العظيم انه خالد بدون عبد الرحمن. والله.